المريض واقفين هنا ساعتين يدور بنزين، والمريض موجود وحالته مخطره، يعني محتمل انه يموت. احنا بربيع تحديدا، تمام. هاي بس ساعتين بدنا ننتظر يعبي بنزين وعلى حسابنا. زين، خلي يشوفون العالم، خلي يشوف مدير صحه، خلي يباعون يشوفون الناس. هاي حالتنا.